كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله حمدا يملأ الأكوان ويثقل الميزان، أحمده وقد أنعم علينا بجلائل العطاء وعظائم الإحسان، وعاد علينا بعوائد الفضل والامتنان، وجعل شهر رمضان مخصوصا بعميم الغفران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، أزكى الأنام عودا ونجارا وأعلاهم منصبا وفخارا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الأوجه الصباح والألسن الفصاح والصدور الفساح والنفوس السماح. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله، فإن الأمس مثل واليوم عمل وغدا أمل، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. أيها المسلمون، هنيئا لكم عيد الفطر المجيد الذي تبلج صباحه وأضاء وانتشر سناؤه في الأرجاء، وهنيئا لكم وقد أكملتم عدة شهركم وأخرجتم زكاة فطركم وجهرتم بالتكبير تعظيما لربكم. بهجة تعود وفرح يعطر الوجود وسرور يفيض في الحشود، فابتهجوا بالعيد السعيد واشكروا المولى الحميد، فإنه يشكر اليسير ويغفر الكثير ويسامح على التقصير، ويقبل توبة العبد المعترف المشفق المستغيث المستجير. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، إن من المنن البالغة والنعم السابغة الأمن في الأوطان، وكم وطن اختل أمنه بسبب الحروب والصراعات حتى دثر عمرانه وتهدم بنيانه وتشتت سكانه، وعادت مغانيه رسوما ومسراته غموما ومكتسباته كلوما. العين ذارفة، العيون ذارفة، والقلوب واجفة، والنفوس راجفة، والجموع خائفة، والناس بين قتيل مرض